لا تلعب ويا ابو شاهين، خادم المظلومين. 469 لكم الجولة يا ابطال. دق. ايد واحدة يا شباب، ال triple. كفو يا ابطال. ربعي، ال triple. بعد القفاز مفتوح، فرصتك يا ابطال. دق دق. شباب، لرفع ال triple، المخالف ال triple، وزجر ال triple. غيره. ايوه عم احمد. لردع المخالف وزجر غيره يا ابطال. عم احمد، صاروخ يشتغل بالقفاز. بعد قفاز انت لل live يا ابطال. هوب هوب هوب. كفو فادي، كفو قلب عباس، كفو. واحد، اثنين، ثلاثة، لكم الجولة. ايوه. كفو فادي، لا أبو تعطوا مجال. يوسف! شباب، دق دق دق، لا تعطوا مجال، لا تعطوا مجال. دق، لك الجولة يا ابطال. كفو بغداد، الشباب شت. عم احمد. شكرا حبيب قلبي، رحم الله والديك. عم كفو. احمد، يا عم سوزان. احمد. شباب، الجولة لكم. حيك. كفو، ما ناسيكم بعد املنا قوي وراح ناخذها الجولة لردع المخالف وزجر غيره يا ابطال. حبيبي فيصل، كل الموجودين على راسي، لكم الجولة يا ابطال، شت. الموت يما ابو شاهين اطرش بالزفه، در بالك على نفسك وجيت تلعب بعداد عمرك. شدوا يا ابطال. عم احمد، يا عم احمد. كفو حبايب قلبه، بعد انه 51 ثانية. احنا الاسلام، الكلفة والقلب عين من فوق الروح يغلط ويانا ويزيد. يلا شباب. الكشخه احنا على الزيف، اهل البخت والهيبة والشرق من راس احنا الشيء. بعد 20 ثانية يا ابطال، عندنا امل الاخر ثانية. هم نجيبه، احنا العقل واهل العقل، احنا الملح والطيبه. ابو احمد. كيف على الطلابه يا ولي. احنا السهم قصابه. طب ليش وقف الخط؟ يا ينزل دعم، ليش وقف الخط شباب؟ شباب، ال live معلق؟ تسمعني؟ عم احمد، يا عم احمد، شباب امانه، الموجودين الكل يضيف عم احمد، بالله عليكم. اكبر جولة وسامة يرعبهم قتلوا. اي. بظهرك طوفان وخالص، وتبقى اكبر جولة وسابق يرعبهم قتلهم، احمد وهب حساب، بظهرك طوفان وخالص. حيك يا عم احمد، حيك. شباب، بالله عليكم تضيفون عم احمد، بالله عليكم. ها ابو شاهين. الو. تسمعني؟ اسمعك full. هذا وقف عندك الخط الاحمر؟ شاهين، لا تختلف علي، خلاص score 800. لا لا، والله العظيم ايش بيك، عوف الشقة. اي، وقف، اي. وقف الخط عندي، ما جاي ينزل دعم بس الخط ما جاي يعبر. من عندك سبب لو من عندي؟ ولا يعبر، score 800 الف، يعني ما يعبر. تسمعني؟ يتيم. ابو شاهين. جاي تسمعني حسحس؟ ارفع الكفالين البيض واقول انا ما اقدر الحسحس. لا، وقف الخط والله العظيم، عوف الشقة. من وقف الخط يا معود؟ ما كفو من يخالف، حتى اذا نازل لك دعم، score متقدم 800 الف، يعني ايش قد كل نازل لك؟ الداعمين على راسي عمي، بس فادي نزل مليون، كفيلك الله، مليون نزل فادي. وينه؟ هذا جايب، اي والله العظيم مليون نزل. ابو شاهين. قبل شوية تضحك، هسه تضحك، ما اعرف ليش. خسرتك هسه النوب، هسه هاي الجولة الاخيرة. لا، ما يعني. خسرت، خط وقف. لا ابو شاهين يعني والله العظيم عوف الشقة وعوف هاي الامور، هاي الشباب كلها موجودة بال live جا تكتب. ارفع يقول ما الورقة مبين البيض. الخط. الورقة البيض احترام للناس اللي وقفت ودعمت. ارفع الناس الورقة كلها البيض. على راسي، اللي دعم عندك واللي دعم عندي، حتى الكب بس حتى الدعم. على الراس المكبسين اللي يمك. شباب. يمي. والله كفو. كل اللي يضيفوا، كل الداعمين، واحد يضيف الثاني، الكل على راسي، حتى الدعم مرده، مو الدعم اسد ودعم دعم قوي، بس والله العظيم الخط واقف عند الاحمر. طبعا يقف، غير score ك 200 score مالك يا مليون. 200 عمي، نزل فادي، بس فادي واحدة نزل مليون، معقولة 800 الف تغلب مليون؟ هاي شلون يعني هسه بيا بس راس؟ قبلي، بس خل اشرح لك الوضعيه. فادي ما يقدر ينزل مليون لان level 30، ما يقدر ينزل مليون. بابا، فادي نزل 12 اسد مثل 13. وينهن؟ شوف اللغة، الخط واحدة راح، هاي ديان. اي طبعا، انتهى الوقت. لا، الفايز يبين، خو الخط يبين، مو يعلق ويروح وحده. انتهت، انتهى الوقت ابو شاهين. حس حس، الظاهر ماكو نصيب اليوم يبين من هو الفايز بينا. اظل وياك على التعادل. جند نفسك، قوي نفسك، جيب داعمين قويين، الكل على راسي وتعال، ما بيها شيء. يلا تمام، تم. بيها شيء عمي؟ ما ابي شيء، يلا خلاص تم. شكرا من كل الموجودين، على راسي اللي دعموا عندك، اللي دعموا عندي، الكل على كفو. راسي. والله من اللي عندك، والله معدلين، قسم بالله زلم حزام ظهر. شرفت والله. بمعرفتك، والشباب كلهم اللي عندك، شباب، بنات، صغار، كبار، اللي عندي واللي عندك كلهم على راسي، رحم الله والديهم ما قصروا. شباب، هاي حبيبي. قدامكم صارت، بعد شو تريد تسوي؟ ما باليد حيله، عرفت شلون؟ خلاص هاي ابو شاهين. جولة ثانية تتفق عليها، وجند نفسك وتعال، لا تجي خلاص تم. مستوى من ضعيف. اكون مجند اجيك. جند نفسك وتعال. خلاص يا حبيبي، تم. حبيبي حس حس. هلا تاج والله. راسي. هلا والله.